سي بكور نزلتم بثقلكم السياسي في مدينة وزان حسب تعبير البعض. أقمتم مهرجانا للصناعة التقليدية. الهدف منه حملة انتخابية سابقة لأوانها حسب تعبير بعض المتتبعين. كيفاش نتوما ولاد القصر مشيتو درتو مهرجان في وزان؟ بعد انا هاد الناس المهم هاد الكلام اذا تيقول لي نمشي لوزان وصافي دابا بغاو يجريو عليا من القصر الكبير. اولا على ان الغرفه ديال الصناعه التقليديه لولايه تطوان ماشي لولايه القصر. انا رئيس الغرفه ديال ولايه تطوان، وعلى ان هاد المعارض هذه هي المعارض الجهويه، فهي هاد المعارض تنقل من اقليم لاقليم. ما تيمكنش لانني يلاه في شهر 6 ولا في شهر 7 عملت المعرض الجهوي ديال المرأة المنتجة في العريش. قبل منه عملت المعرض الجهوي ديال الصناعة التقليدية في تطوان. عملت قبل منه معرض في القصر الكبير. عملت قبل منه معرض في الشاون. إذا الآن عملت المعرض الجهوي، بل هو كان وطني بلا ما نقول دولي، لأن حتى فلسطين كانت مشاركة تماك. عملت المعرض الوطني ديال الصناعة التقليدية في مدينة وزان. كذلك في هذه العملية ملي تحط شي معرض، لأن الميزانية ديال الغرفة ديال الصناعة هي تاخذ واحد الدعم من المؤسسة ديال دار الصانع، واحد المؤسسة هي اللي تعطي الميزانية ديال المعارض، ولكن تيخص كيفاش يمكن دير معرض في ذاك الحجم اللي دار فيه وزان، لأن دار معرض جهوي ودار مهرجان اللي كانت فيه الموسيقى وفيه الطرب ديال المنطقه، وكذلك كانت انشطه اخرى موازيه فيما يخص الصناعه التقليديه، الندوات حول قطاع الصناعه التقليديه. كذلك كانت واحد العدد ديال الاتفاقيات مع تعاونيات من مدينه وزان ومن تطوان، مع تعاونيات اللي هما مثلا الوزازات واللي مكناس لتبادل الخبرات ما بين الصناع التقليديين في هذه المناطق هذه. اذا فالمعرض كان اللي شجعني عليه مشكور هو السيد عامل وزان. السيد عامل وزان اللي هو تكلف بالسهره اللي دارت طيله الاسبوع، تكلف بلاصين او بمنصه ديال الغناء كما تيقولوا، كذلك تكلف بالايواء والاطعام ديال 50 ديال الناس ديال الصناع التقليديين اللي جاو خارجين الولايه ديال تطوان، كذلك تكلف بسميتو بالمصاريف ديال عرض الازياء، دار عرض الازياء تماك. فكذلك المجلس البلدي مشكور السيد رئيس المجلس البلدي ديال من المدينه ديال وزان، السيد رئيس المجلس البلدي لا حتى ملي كان المعرض انا رئيس المجلس البلدي عاوننا باش نكونوا واضحين، شي حاجه اللي هي معقوله. المعرض السيد رئيس المجلس البلدي اللي تكلف كذلك حتى هو بهذيك واحد العدد ديال المصاريف تما. رئيس المجلس الاقليمي، البرلمانيين من 5 مختلف الالوان السياسيه ديالهم كلهم دعمونا في المعرض. اذا المعرض ما كان سياسي، لان انا ماشي مسجل في وزان وما غنترشحش في وزان، بل المعرض كان وطني ديال الصناع التقليديين في المغرب كامل، وحقق نجاح باهر المعرض. وكان الاهتمام ديال وسائل الاعلام المكتوبه والمسموعه بهذا المعرض هذا، اللي غادي نقول لك وقيل المعرض اللي هو نجح في المغرب كامل في المعارض الجهويه اللي دارت الغرف. اذا سي بكور بصفتك مكلف عن الجهه من طرف حزب الحركه الشعبيه، هاد الصفه هذه ممكن انك تستغلها في هذا الانزال اللي قالوا هاد الناس هادو، هاد الانزال اللي درتيه في وزان، لان يعني وزان داخله في الجهه، وبالتالي ان الانزال ديال بكور بهذا المهرجان الضخم اللي دار وبهذا الصيت هذا اللي والنجاح اللي حقق، كان الهدف منه ماشي خدمه المصلحه الانتخابيه لصالح بكور، وانما خدمه المصلحه الانتخابيه ديال حزب الحركه الشعبيه في وزان. هو لحد الان باقي ما كاينش المنسق في وزان، وباقي المكاتب ما دارش في وزان، وكنت باغي نعملها، وقلت مشيت مع الكلام ديالك تقريبا، قلت انا هاد الناس اذا عملت شي حاجه غادي يقولوا عملت حمله انتخابيه، وانا المعرض هو حمله انتخابيه لشخص بكور في قطاع الصناعه التقليديه، لا مع السلطات المحليه ولا مع الوزاره الوصيه، ماشي حمله انتخابيه.
بالنسبه للوزان باقي لحد الان ما تهيكلش، حنا عاد كنفكروا في الهيكله ديالها ان شاء الله. هناك انتقادات فيما يخص قريه الصانع التقليدي في القصر الكبير. ما كاين ولا كاينه قريه حتى في وزان كاينه. انا كنهضر بالنسبه للقصر لا باش نشرح لك. مزيان ذكرتيني. رجعنا للعمليه ديال القوى ديال الصناعه التقليديه. حنا عندنا قريه الصناعه ديال بوزان فيها 67 محل، وهذا المشكل يعني كان خلق واحد الاشكال كبير للسلطات المحليه ولا الوزاره الوصيه في هذا المهرجان هذا اللي دار تماك. فنضنا درنا التحيين ديال دوك الملفات وبحثنا، لان بعض الناس تقول على ان كاين ناس ما ساكنينش في وزان وداو المحلات وكان مشكل كبير، ونضنا وصفينا. الان يمكن غدا ولا بعدو عليكم في وزان وغنوقع 50 ملف والناس يدخلوا المحلات ديالهم. فيما يخص القريه ديال القصر الكبير، فالقريه ديال القصر الكبير راه هي ما عندهاش شي اشكال دابا، لان المحلات هادو تفرقوا في 2000 وفرقاتهم لجنه ما فيها لا بكور لا احمد لا جيلاني لا حتى شي واحد، كيقتص السيد العامل. كان انا ذاك والشركاء، كاين الباشا، كاين المجلس البلدي، كاين المحتسب، كاين وكاله المغرب. الجواب ديالك كيبدو انك عرفتيني علاش غادي نسول. هي باين قلت القضيه هذا الكلام تيداول بعد الخصوم السياسيين، هذا الكلام تيداول انا تنشرحو لك دابا. اذا كاين واحد عدد الشركاء اللي شافوا اللي هما تيشدوا الطلبات، وكان الفرز ديال الطلبات وكانت معايا، والوقت اللي كانت المعايا تتساوى فكانت تدار القرعه. اذا الناس كانت تخلص ذاك الوقت 10000 ديال الدرهم تسبيق في هذاك الوقت، ولكن الوقت اللي بدا البني كان وقعت اشكاليه في البنيه التحتيه والمشروع تعطل. فوقاش دارتو لا ريسيبسيون بروفيزوار يعني التسليم المؤقت حتى 2009. في 2009 منين جينا تلقاو المشكل ديال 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 هذاك ديال الضوء، كاين المشكل ديال سميتها ديك لابواط اللي تتفرق الضوء ما كايناش تماك، وهي كانت ديستريبيتور هي كانت داخله في سد العيش. فنضنا كتبنا وكاله مياه الاقاليم الشمال خلصتها العام اللي فات. اذا الضوء كاين 18 ديال الناس كان خصهم يدفعوا 2 المليون، لان المحل بالميتراج كاين اللي طايح ب 3 المليون، كاين اللي طايح ب 5 مليون 800، كاين اللي طايح ب 7 بالميتراج. فاحنا استغلينا ذاك الظرف ديال التعاقد ديال وكاله مياه الاقاليم الشمال وقلنا له على ان القطاع كان تيعرف واحد الانتعاش في هذيك السنه، ودابا القطاع مات، وعلى ان الصناع التقليديين ما بقاوش يديو هذه المبالغ هذه، ونط سميتو الوزاره هذا وكاله مياه الاقاليم الشمال تنازلات على ذيك المبالغ وسلمتها. المبالغ اللي بقات غتسلم للجمعيه، يعني هذوك الناس غادي يخلصوا الصندوق ديال الجمعيه دارت. باقيين تنشوفوا اشنو غادي ممكن يدار، واش هذوك الناس اللي دفع 3 مليون غيدفعوا 18 واحد دفع 3 مليون. بقات هذيك المجموعه الاخرى تنديروا تحيين الملفات على ان السيد اللي غادر التراب الوطني ما بقاش هنا، كاين اللي توفى. هاد لقاو واحد 5 المحلات ولا 4 فيهم هذا الاشكال هذا، فدائما ترجعوا للجنه. حنا تنوجدوا الملفات باش نطرحوا الملفات للجنه، هي اللي غتاخذ القرار واش هذوك الناس يديوهم المحلات يديوهم العائلات ديالهم او يتعوضوا على حساب السي بي اس او كلش التحملات او الاتفاقيه نفس القطاع. واحد اخر او سيد اخر ولا سيد اخر يكون تيمارس مثلا الخياطه ولا تنجار باش ما يتغيرش البروجي او المشروع اللي كاين في القريه. اذا هذه العمليه هذه كاينه عمليه اخرى هي بالنسبه للقهوه راه غادي تفوت بالمزاد العالمي. بالنسبه للقاعه اللي كاينه تماك بغينا نعملوا فيها كوبارتيم بالعربيه، هي واحد التعاونيه متعدده نقولوا المنتوج او المنتوجات قدام تعاونيه غادي يكون فيها اي صانع تقليدي ممكن يجي يحط المنتوج ديالو تماك. اذا القريه ما فيها حتى شي اشكال. باقي مشكل بسيط مع المجلس البلدي، حنا جلسنا لان المجلس البلدي هو عضو لنا الارض ديال المجلس البلدي. القضيه ديال الكرا كانت درهم المتر، واش هذا الكرا غيتخلص سميتو الناس غيديروا عقود اما مع الجمعيه ولا مع البلديه. اذا هذا المشكل ديال القريه هو مشكل محلول. كاين مشاريع اخرى اللي تنطمحوا على انها تحقق. مثلا انت شفتي سيدنا نصره الله وهذا الشن الاكاديميه ديال الفنون والصناعه التقليديه في الدار البيضاء. حنا في تطوان دشنا سميتو مركز ديال التكوين المهني المتعدد الاختصاصات، دار واحد فسله
حنا حبذا على ان تضافر الجهود ونعملوا واحد المركز متعدد الاختصاصات يكون فيه حتى الداخلي باش يمكن يستقطب لنا حتى الناس ديال العالم القروي والناس كذلك اللي ما ساعدوش الحث في الدراسه. ما تنساوش على ان قطاع الصناعه التقليديه اليوم تيعرف واحد التطور كبير، على ان راه دار المعهد العالي لفنون الصناعه التقليديه في مراكش. الوقت اللي الانسان غادي يكون عنده غادي ياخذ دبلوم مثلا هذا اللي في تطوان، تكون عنده البكالوريا وغادي يقرا في عامين، راه تيمشي يقرا عامين في مراكش في المعهد وغادي ياخذ دبلوم ديال انجينيور دابليكاسيون، مهندس تطبيقي في قطاع الصناعه التقليديه. حنا بغينا هنا عندنا المجمع، انا قلت لك النهار السيد الوزير المجمع هو ضايع عندنا هنا، بغينا هذاك المجمع نعملوه اما مركز ديال التكوين المهني متعدد الاختصاصات ولا نعملوه واحد المؤسسه ديال دار المعلمه. هنا ما تلقاش تشجيع. انت نمشيو للمدن الاخرى تلقى رئيس المجلس يعيط لك، تجلس معاه، تلقى السلطات المحليه، تلقى واحد العدد ديال الناس جيب لنا شنو كاين. اليوم الوزاره كاينه ميزانيه، كاينه واحد العزيمه باش دير مثل هذه المشاريع هذه. حنا من خلال المنبر ديالكم تنطلبوا كذلك من جميع السلطات المحليه وعلى راسها السيد العامل وكذلك حتى هاد البرلمانيين يحاولوا ما امكن يشوفوا لنا نديروا هذا المعهد متعدد الاختصاصات ديال قطاع الصناعه التقليديه. وهنا تندوبوا الالوان السياسيه كامله، ودائما حنا تنشوفوا المصلحه العامه ديال المواطن وديال الساكنه، لان حنا ساكنين كل بعض المهن هنا في اقتصاد كبير والحرف التقليديه بدات في المقيرات ان صح التعبير. مثلا الى هضرنا على الدراس، برغم مجمع ديال الدراس الكبير اللي دار، لكن كمهنه بدات كتنقرض. القطاع ديال النسيج ما نقرضش الا عنده مشكل ديال ضعف التسويق واحد. ثانيا عنده مشكل اخر هو انعدام التكوين. حنا بالنسبه للسنه الفارطه او السنه ونص هذيك كنا طلبنا من الوزاره باش تصيفط لنا واحد مكتب دراسات اللي تيدير تكوين في الديزاين، داكشي ديال الزواق وداك المسائل ديال النسيج، وجا داك ودار تكوين. انا تنفكر في واحد المشروع اخر بحال اللي الان غيدار في وزان، بغينا نديروا وحده انتاجيه ديال النسيج باش يمكن يشتغلوا فيها دوك الناس كاملين اللي كاينين اللي متواجدين بحال دابا، كاين اللي في الديوان، كاين اللي هنا، كاين اللي هنا، كاين اللي هنا. التفكير ديالنا في هذه الوحده الانتاجيه، المشروع هو تنفكروا فيه، كنا طرحناه على الوزاره، خصنا نشوفوا الارض فين يمكن يدار، ونشوفوا شكون هما الشركاء اللي ممكن يدخلوا معنا في هذا المشروع هذا، لان هذاك الوحده الانتاجيه تشتغل فيها من هذيك السيده اللي تتغسل الصوف حتى لهذيك اللي تدير الزربيه، اذا تشغل واحد اليد هائله من الصانعات وكذلك من الصناع. ثالثا بالنسبه للتعاونيه اللي كاينه هنا، هي تعاونيه منتجه، تعاونيه تشتغل، ولكن ما كافياش لان القطاع الكبير تيزخر بالقطاع ديال النسيج، وواحد العدد ديال الناس نظرا ما تيسوقوش المنتوج، فهم هذه المهنه ماشي انقرضت، المهنه مازال، ولكن الناس ما بقاوش تيمارسوا المهنه ديال النسيج. كاين المشكل اللي كاين هنا هو الان دابا حنا مقبلين على المعهد الوطني ديال النجار المختلف، الفروع ديالها في مكناس الاسبوع المقبل ان شاء الله، الا انه الوقت اللي تجي لهنا باش تشوف شي نجار وشي شاب ما تلقاهش. السبب هو اولا خاص التحسين ديال المنتوج. دابا حنا مشات المدينه مع البني مع غير البيبان والشراجم وكذا وكذا وكذا، فهذا القطاع خصو واحد الالتفاته كذلك. كاين مشكل اخر ديال القطاع ديال الصياغه، حتى هو كان واحد الوقت ما بقاش موجود. مساتكم نتوما رئيس غرفه الصناعه التقليديه ولايه تطوان، كيفاش يمكن لكم تساهموا في تاطير هاد الناس هادو من اجل تحسين المنتج ديالهم؟ حنا الان دابا تنحاولوا ما امكن اننا نهيكلوا جمعيات مهنيه
بحال مثلا الجمعيه اللي دار ديال الصباغه، فهذه الجمعيه فاحنا تقريبا ما كاينش السنه ما تنطلبوش من الشركات تجي دير لهم التكوين في هذاك المنتوج. مثلا القضيه الشركات ديال الكهرباء، ديال البلومبي، ديال الرصاص، حتى هما تيجي يديروا التكوين. دابا الان حنا عملنا سميتو جمعيه ديال البنايه. هذه الجمعيه كذلك حتى هي خصنا نشوفوا مهندسين ونشوفوا اللي يمكن يجيو يديروا لهم واحد اليوم او لا اسبوع في التقنيات الجديده ديال قطاع البناء. بالنسبه للقطاع ديال الصناعه ديال الخياطه جميع الفروع ديالها فما كاينش اشكال عندها، فكاين المعارض فتيسوقوا المنتوج ديالهم. هذاك القطاع هو فيه واحد الرواج. كاين المشكل ديال القطاع ديال الدباغه، وهذا هو المشكل اللي عندنا مشكل ديال دار الدباغ. دار الدباغ هي كانت عيطها واحد الوقت هنا دار الذهب، كانت تشغل واحد اليد العامله لا يستهان بها، العامله كبيره، وكانت هي اللي كتسوق الجلد تقريبا في المغرب. دابا دار الدباغ دابا تطوان تشوف انت تطوان قداش دار الدباغ ديال القصام تتمولها، ولكن انا شنو بغيت تنقل التعاونيه ديال الجلد في تطوان ديال الصناعي تلقاهم واقفين ما عندهمش المواد الاوليه اللي هي الجلد خرجوا من الاقتصاد الكبير. بالنسبه كان واحد الاقتراح مع الوزاره الوصيه، هاد الناس عندهم خصهم واحد 3 ديال الالات تعطيهم الطونو اللي هما تيصبنوا، وكاين واحد الاله اللي هي تحيد داك الصوف من الجلد، خصهم واحد شويه الماتيريال. فكنا تذاكرنا مع الوزاره وكانت وعدتنا على انهم غادي يعطيونا واحد الماتيريال هو كاين في وزازات، كانت دارت شي تعاونيه كبيره وماتيريال جا معرض وما خدماتش. تنطلبوا الدعم، ولكن فين عندنا الاشكال؟ حنا عندنا الاشكال في الناس. فباش تطلب دعم اما من مجلس الجهه ولا من الوزاره ولا من وكاله الاقاليم الشمال ولا من المبادره، خاص التعاونيات وانت دير الجمعات العامه ديالها منتظمه. فهاد الناس ما عقدوش الجمعات العامه ديالهم 3 سنين ولا 4 سنين. فانا عييت من النادي رغم على ان القانون تيعطيني باش نتبع الجمعيات والتعاونات يمكن نوصل حتى للفسخ. انا اللي جيت نعمل هذه العمليه هذه غادي يقولوا انا جيت ندير شي مسائل سياسيه ضد شي جهه من الجهات. دابا هذيك التعاونيه الخوف اللي عندنا هي غدا يسحبوا لها الاعتراف وداك القصد ديال الدوله ويضيعوا دوك الناس. المشكل اللي عندهم على انهم تيشتغلوا غير قانونيين، وان التعاونيه ما تديش الجمعات العامه ديالها، وعندهم واحد الجمعيه حتى هي ما كايناش، وهذا الشيء نبهتهم ليه عده مرات. سي بكور، شكرا على المشاركه ديالك معنا في هذا الحوار هذا. عندنا كلمه اخيره لبوابه الاقتصاد الكبير المستقله. انا تنشكركم جزيل الشكر على هذا اللقاء اللي عملتوه معايا، اللي فعلا طرحتوا واحد العدد ديال الاشكاليات السياسيه وكذلك حتى اشكاليات في قطاع الصناعه التقليديه، وهذا تنعتبروه على انه تحفيز لنا لا كسياسيين ولا كمهنيين. تنشكركم جزيل الشكر على التتبع ديالكم، على الاهتمام ديالكم بالشأن ديال المدينه وبالسياسيين كذلك قطاع الصناعه التقليديه.